هذه ورا جمان والترى. كيتمنى لك يبان عليه تحت تاثر كبير وكثير، بحالو بحال الاغلبية ديال اللاعبين القدامى اللي حضروا، على غرار من اللاعب التيمومي اللي حضر من مدينة الرباط، وكنعرفوا التيمومي اللي يعني مريض مسكين وجا حضر هاد الوفاة، جا قدم التعازي ديالو للعائلة والاهل ديالو، اللي كما شفنا ان العائلة ديالو متاثرين، لا العائلة ديالو، الاخوان والاقارب ديالو، الجيران، المعارف ديالو، لان كل شيء كيشيدوا بالخصال الحميدة ديال المرحوم احمد فرس. حانات كاين فاخر بن محمود، يعني النجوم القدامى اللي ابوا انه يحضروا ويقدموا التعازي ديالهم ويحضروا في الجنازة ديال المرحوم. انا j'en ai perdu une fois où j'ai juré de ne plus en prendre parce que je l'oublie tout le temps. Plusieurs. هادشي علاش تنقول انا زعما je peux même كتصور واحد كيدير سيلفي. السي خالد، جنازه مهيبة. اش غادي نقول لك، هذه سنة الحياة.